مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناتي مطبخ ومنوعات كاتيا. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده، والفيديوهات ديالي تكون في المستوى وتنال اعجابكم. واذا عجبتكم ما عليكم غير تشتركوا في القناة بالضغط على زر s'abonner وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وما تنساوليش les j'aime على les vidéos اللي راني نديرهم باش القناة تكبر ويشوفها اكبر عدد ممكن من المشاهدين. بالنسبة للفيديو تاع نهار اليوم، راهو رايح يكون حول الاواني اللي شريتهم بالنسبة لشهر رمضان المبارك. حنقول لكم الاسعار ديالهم ومنين شريتهم. بالنسبة للفيديو تاع الاواني ولا الجولة اللي درتها، راني publié ت la vidéo، تقدروا تشوفوها، وتستحقوا اي سؤال ولا خلوا لي في تعليق. نبداو بالاواني اللي شريتهم لشهر رمضان المبارك. بسم الله، نبداو بالفخار. لكم نبداو بالعفايس تاع الفخار ولا بالاواني الفخاريه. كاين هاد الطاجين، طاجين المغربي ولا طاجين marocain كما راكم تشوفوا. دوك نفتح لكم تشوفوه، تاع الفخار هذا، هاوليك من الحجم الكبير. هذا شراتو ماما في عين بنيان 200 الف، بصح انا كي صورت لكم الفيديو le même 6600، معناتها 160 الف عنده. سما راكو رابحين 40 الف. هي ما كانش على بالها، bon ما تروحي صح هذا، بصح ماشي موالفه تدخل لهذاك المحل. كانت في طريقها عين بنيان شرات هذا، قلت لكم شراتو ب 200 الف. انا في المحل اللي من هنا صورته لقيته ب 160 الف. دوك تشوفوا الفيديو راني نزلته. هذا تقدروا تطيبوا فيه طواجن حلوين كما تقدروا تطيبوا فيه طواجن مالحين. par exemple تقدروا ديروا فيه حمل حلو، وتقدروا تاني ديروا فيه شرموله، par exemple زروديه مشرمله ولا كبده مشرمله ولا اي حاجة دولمه. هادو تقدروا ديروا فيه، بشرط انه الاواني الفخاريه كي تشروهم، هذه نصيحة مني، باش ما يتكسروا لكمش وما يتقبوا لكمش، بيتوهم ليلة كاملة في الماء. من بعد باش يشرب هذاك الفخار تاعكم، يشرب هذاك الماء ويولي يشد كي طيبوا فيه. هذا نعاود لكم السعر ديالو 200 الف، بصح صحتو هذا 160 عند هذاك المحل. كاين هاد القدرة تاع الفخار هادي كيما راكم تشوفوا فيها، هادي ثاني ماما اللي شراتها. هادي شحال شراتها؟ شراتها 220، mais تلقاوها 180. بصحتو هذا partout، ماشي غير هذاك، عند هذاك البائع تلقاوها 180، بصح حنا شريناها كيما راكم تشوفوا متوسطه، تسمى ما كبيرة ما صغيره، توالم رمضان، وحتى كي يكونوا عندكم ضياف تاني طيبوا فيها، لاخاطش البنه في الفخار تجي رائعة. حتى الشربه هاي ليك، كما قلت لكم بيتوهم في الماء ليلة كامله. وكاين هاد les bols كان داير عليهم promotion، تخفيضات 10,000 الواحد. جبتهم عند البائع تاع صحتو هذا اللي درت لكم عليه la vidéo هذيك تاع المحل. هذه انا شريت ربعة parce que حنا اربع اشخاص، شريت ربعة، الواحد ب10,000. كملنا بالفخار، الحوايج تاع الفخار اللي عندي. bon كاين طباصه واحد اخرين بصح ما بينتهم لكمش، بينه لكم ان شاء الله في الفيديو القادم. كاين فيديو واحد اخر على الاواني باش ما يجيناش الفيديو طويل. وكاين هذا ال plat اللي يدخل لل four كما راكم تشوفوا، هذا حجم كبير، هاد تقدروا تنجموا ديروا فيه les pizzas كيما pizza roulée، راهي في القناة تلقاوها، نوع جديد من البيتزا تجي على شكل biscuit roulé. لا علينا، هذا شريناه 60,000 كما راكم تشوفوا، صحيح، ويدخل لل four ويحمل الحراره. تقدروا تنجموا ديروا فيه ثاني les tartes و les desserts ديالكم. ندير لكم ان شاء الله وصفه شهر رمضان هذا خاصة ب dessert بدون فرن. الحاجة اللي انا مشهورة فيها في les desserts انهم ما تدخلوهمش كاع لل four. كاين عده طرق وعده تحليات نديرهم لكم ان شاء الله في هذا الشهر الفضيل. كما قلت لكم هذا 60,000. هذا هما شراتو من عين مشراقه في اميمه. وين جاي هذا؟ اميمة في l'agence تاع شراقه، كي تقطعوا طريق تلقاوه، هو جاي centre commercial. سقسوا غير على centre commercial تاع اميمة يوروه لكم. كاين تاني شريت تان من صحت شو هذا، من هذاك البائع، هاد la crêpière اللي راكم تشوفوا فيها. مليحه، ما تلصقش هاليك و bonne qualité، Tefal مليحه. هذه شريتها ب70,000، par contre بلايص واحد اخرين لقيتها ب100,000. شوفوا، en plus de ça مليحة وكبيره، ديروا فيها les crêpes ولا تنجموا ديروا فيها بزاف وصفات، حتى البغرير تنجموا ديروه في هذه. شريت تاني مع هاد المقلاة هذه، قلت لكم 70,000 في المحل تاع تاعتو هذا اللي درت لكم عليه la vidéo، شوفوها. وشريت تاني هاد la casserole، كاسرونه هذه شريتها ب40,000، يعني شوفوا حاجة شابه وب40,000. Bon، مازال ما نحيت لها هذا الخاطر مازال ما غسلتهم، قلت حتى نوريهم لكم باش نغسلهم، باش نخبيهم على ضربه. هذه شريتها 40,000. هذه مليحة كي ديروا les desserts ولا ديروا le flan، تاني مليحه، ما تلصقش. هذه مليحة تاني وماشي دوك اللي يتقشروا تمتم، و bon prix 40,000. كاين تاني هذه، قال لي هذه خرجت جديده، موديل جديد في الاسواق. هذه واش تقدروا ديروا بها؟ كي تروحوا طيبوا حاجة تاع الفخار، تحطوا هذه هي، تسبقوها على الفرن تاعكم هكذا وتحطوا فوقها القدرة ديالكم تاع الفخار هكذا. بسم الله، تحطوها هكذا، هاي ليك d'origine جات سوا سوا، وتحطوها فوق الفرن ديالكم باش القدرة ديالكم premièrement ما تزغدش، en même temps النار تلحق لها في كاع الجوانب، و troisièmement ولا كان الفرن ديالك يبيردي هذاك الدخان هذاك، تسمى يخرج هذاك الكحل هذاك الفحم ديالو هذا كاعيتيك، كي ديروا هادي راهو رايح يخفف من هذيك الكحوليه اللي تخرج على الاواني. وتنجمو تاني ديروها شوايه الفلفل ديالكم، كي تشوفوا الفلفل surtout شهر رمضان، واش ديروا؟ تحطوا هاد الشوايه هادي ديالكم على الفرن ديالكم، على الطابونه bien sûr، وتخلوا الفلفل ديالكم يتشوى وتجبدوه directement وتحطوه في ال sachet bien sûr حتى يبرد باش تنحوه تقشروه. شريت تاني هاد ال panier هاوليك، هذا الحقيقة شريته برا برا بصح شو هذا en face l'arrêt تاع المترو، هادو غير تخرجوا من المترو بصح شو هذا تلقاوه يبيع فيهم. هذا شريته وقيل ب20,000. هذا شريته ب20,000، panier تاع الخبز. الحاجة اللي مليحة فيه كي فيه هاد البلاستيك، كي تكملوا كي ديروا الخبز ديالكم ولا تغلقوا عليه هكذا، حتى كي ديروا par exemple كيما هذا فاش مليح ايضا، كي ديروا مطلوع ولا كسره تغلقوا عليها bien sûr، تفرشوا لها حاجة باش ما يتوسخش وتغلقوا عليها هكذا باش ما تيبسلكمش وما يدور عليها حتى حاجه. شريت ايضا هاد القرعة اللي راكم تشوفوا فيها، شريتها ب 15,000، في محل اخر تصيبوها ب 20,000. مليحه، تربحوا فيها 5000. هذه انا حنديرها زيت الزيتون. Bon، عندي وحده كبيرة بصح راني حابة هكذا صغيره، وتاع la vinaigrette عندي فيديوهات اخرى ان شاء الله نوريها لكم. هذه قلت لكم 15,000. هادو اللي راكم تشوفوهم كاع شريتهم من عند هذاك البائع تاع المحل اللي درت لكم عليه la vidéo فتحتو هذا. شريت ثاني هذه، بسم الله، هذه تشد الحراره ونديروا فيها les tisanes، قهوة ولا كيما راني دايرة فيها tisane. هذه شريتها ب60,000. وشريت ايضا هاد السلات تاع التنظيم، هادو ما كاش marché ما تصيبوهمش فيه. هادو باش ندير هذاك، هادو واش تقدروا ديروا فيهم؟ Par exemple les produits ديالكم اللي تنقوا بهم تحطوهم هنا باش ما يشدولكمش بلاصه، l'eau javel، سانيبون، هذاك le chat اللي تغسلوا به الحوايج، نديرو واش راكم حابين ديروا فيه. ايضا ثاني تقدروا ديروا فيه الخضرة والفاكهه هادو، ولا اللي عندهم الاخرين مضيق، ولا par exemple اللي يديروا، اللي يشرو surtout كونديا ولا يحطوهم يستفوهم هنايا ويديروهم في الفريجيدير ديالهم. وهادو تاع التنظيم صالحين بزاف عفايس. هادو 10,000 الوحده، موجودين في كاع الاسواق بنفس السومه 10,000، دائما تلقاوهم 10,000. شريت ايضا هادي كما راكم تشوفوا فيها. هادي واش ديروا بها؟ بسم الله، نفتحها لكم، بسم الله يا ربي، نحي لها برك هذاك الخيط ديالها. هادي واش ديروا؟ هادي كي تغسلوا المواعن ديالكم تحطوها على ال potager ديالكم وتحطوا المواعن ديالكم يقطروا عليها. باش يقطروا bien. وهاد الشيفون هذا يمتص بزاف هذوك المياه، هذاك الماء، كيما راكم تشوفون داروا لنا في هاد الاخر، la photo هذه تبين لكم هم دايرين الغراف وهاد spatule وهاد المقله والغطاء، حاطين المواعن كيغسلوهم حاطينهم هكا باش يقطروا، باش هاد الشيفون يشرب هذاك الماء ديالهم بكل سهوله. شريت ثاني عفسه عجبوني بزاف، هاد المساسك الصغار هادو. واش ديروا فيهم؟ واش ديروا بهم عفوا؟ هادو شحال يجوا؟ زوج، هادو يجوا 20 ب 15000، 20 مساك ب 15000. هادو واش تقدروا ديروا فيهم؟ هادو تنجموا ديروا بهم زعما par exemple كي يقعد لكم السكر، فهمتوا؟ واش ديروا؟ هاوليك par exemple هذا، تخيلوا sachet تاع السكر ها قعد لكم، تغلقوا السكر ديالكم هكذا وتشدوه بهاد المساك، يشدو bien. وعجبوني كي صغار بزاف، شابين هادو. وتاني السكر، الحليب تاع الشكاره اللي يستخدموا شكاره ولا لويا ولا يقعد لكم الملح، n'importe quelle حاجه، ولا paquet تاع العدس، ولا ما عندكمش زعما هذوك les boîtes تحطوا فيهم ولا تنجموا معليش ديروهم بهادو. انا عجبوني ملاح، قلت لكم 20 ب15000، يجو paquet فيه 20 ب 15000. واش شريت ثاني؟ شريت ثاني هاد les boîtes تاع التنظيم. انا كنت حابة هادوك اللي يجوا كل وحده ب10000، ما لقيتهمش، شريت هادو ثلاثة ب80000. هو السعر تاعهم صح شوية غالي، en plus de ça ماشي كامل كبار، بصح انا عجبوني. دوك نفتح لكم تشوفوهم. Bon، هم دايرين هنايا في la boîte هادي، في l'emballage هم دايرين تقدروا تحطوا فيهم par exemple هذا حاطين مقارون، هادو حاطين كوكيز، وهنا حاطين الحلوه. دوك نفتحهم لكم تشوفوهم. بسم الله. هي كيفاش يجوا ثلاثه، هما 80000، ونحسبهم لي ب 70000 في الحقيقه، نحي لكم هذيك 10000، 5000. هاي ليك، بسم الله. هادو الحاجة اللي مليحه، واش ديروا فيهم هادو؟ Par exemple كيما شهر رمضان، انا علاش شريتهم؟ كيما هادي شريتها spécialement باش ندير فيها طوماطيش تاع الباطا في رمضان. حنا ماشي هذيك الصغيره، شو هذيك تاع الرطل، وتحطوها هنايا، وتقدروا ثاني تحطوا فيها الفريك. كيما انا عندي واحد اخرين شفتوك تاع اللي قلت لكم تاع شافي شبونهم، بصح يتفتحوا زوج جوايه. هادو كان عندي وحده دايرة فيها بصح كبيره، وحده ديري فيها العدس، ديري فيها لوبيا، ديري فيها مقارون، spaghetti. Bon، ما تقدروش تشرو هادوك تاع بلاستيك. مقارون، ديروا فيها كاع المعجنات ديالكم، الفريك تاني، هذيك واسمها شعيريه، vermicelle، ولا نتوما واش راكم حابين ديروا فيهم. Bon، ندير لكم فيديو اخر على التنظيم. انا حندير les épices، حتى تنجمو تاني ديروا فيهم الهريسه. Bon، ندير لكم وصفه تاع الهريسه محضرة في المنزل، صدقوني تجي هايلة وبنينه ونقيه، ما تشوفوا كيش راكم رايحين تخدموها وتوجد في 10 minutes. هذا ما كان. كما قلت لكم شريت هادو ثلاثة ب 80000. شريت كان هاد الغلاف تاع ال machine à laver، كما راكم تشوفوا هذا شريتو 20000. Bon، ماشي انا اللي شريتو، ماما قلت لها شحال السعر ديالو، هذا شراتو هي ب 20000. شريت ثاني هاد القماش تاع الكوزينه، كما راكم تشوفوا هي شرات 6 متر، 20000 المتر. هي شرات 6 مترات، اسمها 120000. هذا على حنا شريناه باش نبدلو في الكوزينه، باش ندير ال rideau وهذاك الاخر تاع الخبز، حتى هذيك اللي حاجة اللي ديروا هذاك الاخر اللي تحطوه في les sachets تاع poubelle ديالكم هذوك الصغار، حتى هي تخيط لي. Bon، هذه خياطه. دوك كي نخيط هاد القماش نوريكم كاع واش دير لي فيه، وإلا عجبكم قولوا لي نخلي لكم الفيسبوك ديالها، ولا تنجموا تكونتاكتيوني انايا ونبعث لكم وين جاية دارها، ونعطيكم ثاني الفيسبوك ديالها والنيم ديالها الا حبت. راني نقول الا حبت، ماشي ما رانيش حابه، الا حبت نشاورها قبل. ونتمنى يعجبكم واش راهي رايحة تخيط، لاخاطش تخيط بزاف مليح وتخيط لكم باسعار مليحه، مش هذيك واش تعطي لها تشد، mais ماشي تاع زعما تكثروا عليها. Par exemple كيما انا خطره خيطت لي robe kabyle، صدقوني شريت لها غير هذوك تيسفيفين، ما نعرفش واش نقولهم بالعربيه، هذوك الاخرين ديالها، هذوك les zigzags ديالها، شريت لها غير هذوك، خيطتها لي ب 120 الف. صدقوني واحد الخياطة ما شاء الله. نبعثكم ان شاء الله ليها. Bon، تخيط les robes kabyles، تخيطهم بزاف شابين. قلت لكم نخلي لكم كي تشوفوا كيفاش خيطت لي هذا، نخلي لكم الفيسبوك ديالها في صندوق الوصف. انا لحقت نهاية الفيديو تاع نهار اليوم تاع المشتريات الخاصة بشهر رمضان. انتظروني في الفيديو القادم، ان شاء الله يكون تكمله للجزء الاول لهذا. la vidéo تاع الاواني. وإلا عجبكم هاد la vidéo ما عليكم غير ديروا لي j'aime وتشتركوا في القناة بالضغط على زر s'abonner وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحكم، نلقاكم في فيديوهات اخرى. Bye bye.